السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. نبدأ الفيديو بتاعنا بالصلاة على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وطبعا كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم وعلى حبايبكم ان شاء الله. هنعمل مع بعض الزبادي بتاع السحور. مش شرط للسحور، للفطار طبعا. لو عندك بيبيهات اطفال صغيرة يعني هتبقى طبعا مضمونة وبتوفر معاكي كتير. جبت 2 كيلو لبن كامل الدسم من حد مضمون يعني. غليتهم. طول ما انا بغليهم على النار كنت بقلب فيهم. هنا بسم الله ما شاء الله، يعني ربنا يبارك لاصحابه فيهم. اللبن تحفة بصراحة وما شاء الله عليه يعني. خدت الوش كده وجبت علبتين زبادي. نزلت في المعيار دوت كده بالكوبايتين الزبادي، اي نوع انتي بتحبي تاكليه. دوت المراعي حلوة يعني. حطيت هنا كوبايتين زبادي على وش اللبن وهقلبهم مع بعض. هفضي علبتين الزبادي كده. دولت دوت شوية لبن بودرة كان اخر حبة عندي، بس بيفرق خالص طعمه في الزبادي وبيخليها متماسكة جدا. اخدت وش اللبن مع معلقتين سكر مع علبتين الزبادي مع شوية لبن بودرة. هقلبه الخليط كده لحد ما يدوب، ما يكونش فيه اي تكتلات خالص. ممكن لو لقيتي فيه تكتلات يعني لو عندك هاند بلندر تضربي بيه، لو عندك او ممكن تنزلي بيه في الخلاط عادي. بس انا قلبته بالمضرب كده ودوبته خالص. هنزل بالخليط كده على بعضه بقى في الحلة كده اللي غليت فيها اللبن، وادوب كده على قد ما اقدر. جبت البولات دي جهزتها اللي انا هحط فيها الزبادي، غسلاها ومنشفاها كويس ما يكونش فيها اي نقطة مية خالص. هعبي بقى في المعيار دوت عشان انزل بيه في البولات بتاعتي. بصوا هنزل كده. حاطه البراد على النار علشان طبعا هحتاج شويه ميه سخنه. حطوا لايك بقى وفعلوا الجرس. وسخنت الفرن لحد يعني لمدة 5 دقايق كده. حطيتهم في الصينية ديت، وهحط في الصينية شوية مية سخنة مع معلقة خل علشان ما تسودش الألمونيا. في الحلة التيفال ما حطيتش خل. هنزل كده بالمية السخنة كده في الحلة وفي الصينية كمان. وهغطي الحلة ب يعني حاجة قطن، قماشة قطن او اي حاجة. انا جبت عندي يعني خدديات كده قطن هغطي بيه عشان البخار اللي انتوا شايفينه دوت القماشة تشربه. ما يعرقش في الغطا الحلة او الاسترتش او ايا كان اللي انت هتغطي بيه. عشان ما ينزلش في الزبادي تاني ويعمل عليها مية. تمام. انا كنت بعمل الزبادي هنا الساعة 2 بالليل. كانت الساعة 2 بالليل بالظبط عملتها. بصوا. عملت القماشة كده الأول قبل الغطا. هنا بقى حطيتها في الفرن. وقمت هنا الساعة 9 الصبح. بصوا كان ما شاء الله عليها متماسكة جدا ازاي. بس هحطها في التلاجة بقى ونطلعها مع بعض في السحور. لو وصلتوا هنا للفيديو هنا متنسوش تحطوا لايك وتفعلوا الجرس كومنت حلو منكم. كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم عليكم وعلى حبايبكم. هنا بقى كانت كنتش لسه دخلتها التلاجة. كانت لسه الصبح الساعة 9 أول ما قمت من النوم. هنا بقى كانت بالليل. دخلتها التلاجة وطلعت على قد اللي احنا هنتسحر بيه أنا وولادي جوزي وكده. يا رب الفيديو يكون عجبكم. بصوا متماسكة جدا ازاي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. كان طعمها حلو بجد. عايزة تحطي بقى سكر، انا كده كده يعني بحط يعني هي فيها سكر. لو عايزاها مسكرة قوي حطي عسل نحل، حطي كده يعني زي ما بتحبي تحليها. ممكن معلقة قرفة، شوفان، اي حاجة يعني اللي بيحب يحط عليها بذر كتان الكلام ده، بس مش هينفع في رمضان. يا رب الفيديو يكون عجبكم. مع السلامة.